سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا غافر الخطايا يا كاشف البلايا يا منتهى الرجايا يا مجزل الأتايا يا واهب الهدايا يا رازق البرايا يا قاضي المنايا يا سامع الشكايا يا بائس البرايا يا مطلق الأسارى. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا ذا الحمد والثناء يا ذا الفقر والبهاء يا ذا المجد والثناء يا ذا العهد والوفاء يا ذا العفو والرضا يا ذا المن والعطاء يا ذا الفضل والقضاء يا ذا العز والبقاء يا ذا الجود والسخاء يا ذا العلاء والنعماء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مانع يا دافع يا رافع يا صانع يا نافع يا سامع يا جامع يا شافع يا واسع يا موسع. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا صانع كل مصنوع يا خالق كل مخلوق يا رازق كل مرزوق يا مالك كل مملوك يا كاشف كل مكروب يا فارج كل مهموم يا راحم كل مرحوم يا ناصر كل مخذول يا ساتر كل معيوب يا ملجأ كل مطرود. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا عدتي عند شدتي يا رجائي عند مصيبتي يا مونسي عند وحشتي يا صاحبي عند غربتي يا ولي عند نعمتي يا غياثي عند قربتي يا دليلي عند حيرتي يا غنائي عند افتقراري يا ملجأي عند اضطراري يا معيني عند مفزعي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا علام الغيوب يا غفار الذنوب يا ستار العيوب يا كاشف الكروب يا مقلب القلوب يا طبيب القلوب يا منور القلوب يا أنيس القلوب يا مفرج الهموم يا منفس الغموم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب.